السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا كم بصحة جيدة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. المطلوع الجزائري لا يعلى عليه. اليوم إن شاء الله حنقدم لكم كامل تفاصيل تحضير هذا المطلوع. يجيكم خفيف ريشة ما شاء الله ومقطن من الداخل، ويجيكم خيوط خيوط، لا ما يجيه لا معجن لا تقيل لا حتى حاجة، ويوالم بزاف هاد الوقت تاع الشتاء مع التغماس في المراقي في الشليطة في اي حاجة هكا تحبوها نتوما تاني. ولا كذلك وقت جني الزيتون، على بالكم الزيت جديدة تكون بزاف بنينة مع مطلوع سخون. الله الله شهيدكم ان شاء الله في الجنة. بالنسبة للمقادير، هنا سحقينا 2 غرفيات تاع السميد يكون رقيق، نزيدو عليهم شوية سانوج. أكيد السانوج اختياري، لكن كي تزيدوه يزيد بنة على بنة على في المطلوع تاعكم. نضيفو تاني مغرفة كبيرة هكا تاع خميرة الخبز، مغرفة كبيرة تاع السكر، و4 ملاعق تاني تاع زيت المائدة. بالنسبة للسكر هذاك هو اللي يعطي لها هذاك التحميرة الشابة في المطلوع تاعكم، والزيت هي يعتبر كمحسن للمطلع تاعكم. هكا كي يقعد غدوة من داك ما يجيكمش يتفتت ولا يجيكم يابس، يجي طري ما شاء الله. كإضافة أخيرة عفوا، ضفنا ملعقة ممسوحة تاع الملح. أكيد كما قلت لكم على الملح على حسب الكمية اللي استعملتوها، إلا كانت الكيلة تاعكم كبيرة ولا صغيرة. نحاول نكي لكم تاني الماء باش تشوفوا بعد ما دخلت هذيك المقادير فيما بعضها مع الزيت مع السكر وكلش. دوك نجيو نضيفوه في الماء. هنا كيت كيلة واحدة تاع الماء باش نشوفوا لا تكفيني. هنا كيما تشوفوا معايا ضفت كامل الكمية تاع الماء هذيك. اكيد كي تضيفوا الماء ما تضيفوش على الضربة، ضيفوا شوية بشوية وشوفوا القوام تاع العجينة تاعكم. العجينة ما لازمش تكون يابسة بزاف، وما لازمش تكون طرية بزاف تاني، باش العجينة تطرى معاكم بالعجين، يعني ما تطراش غير هكذا برك. هنا كيما تشوفوا درت 2 كيلات تاع السميد مع كيلة تاع الماء، درت لي كامل هذيك الكيلة. انا خليتها تريح حوالي فقط 5 دقائق 10 دقائق نولي نعجنها. مع الاول كنت حنعجنها بيديا، لكن قلت نشارك معكم اني نعجنها ماشينة با يعني ماشينة اللي تاع الخبز، لكن تقدروا تعجنوها باليدين تاني ماشي كامل مشكل. ولا عجنتوها باليدين عجنوها بهذا الشكل هذايا، راكم تعجنوا وتقطعوا في العجينة. يعني ما تجيش كيما العجينة تاع المسمن، تجي كيما العجينة تاع الكسرة. تعجنوا وتقطعوا العجينة. بعد ما تعجنوها حوالي 10 دقائق هكذاك، زيدوا دخلوا لها شويه شويه ماء. الماء ما تديلكمش في هذه المرحله بزاف، تديلكم يا ربي ربع الكيلة، يعني 2 هكا حفاني تاع الماء برك في يديكم، ما تديلكمش بزاف. العجينة لازم تكون طرية لكن شادة في روحها. دوك نوريلكم القوام تاعها. اكيد انا درتها في الماشينه تاعي، ما عجنتهاش بيديا، عجنتها حوالي 20 دقيقه في الماشينه. عجنتها العشر دقائق الاولين ما ضفت لها والو، وال10 دقائق الاخرين ضفت لها كيما تشوفوا غير كميه صغيره تاع الماء، كيما قلت لكم حاجه صغيره. وغطيت عليها خليتها تتعجن حوالي 20 دقيقة الكمية الكاملة كامل. ولا عجنتوها بيديكم تاني تديكم حوالي 20 دقيقة. المهم العجينة لازم تكون معجونة مليح مليح بهذا الشكل هذايا كما تشوفوا معايا في الصورة. بعدها انا دوك خلاص انا كملت عجنتها كامل، نحيها وشوفوا القوام تاعها كيفاش يجي. حتى لو كنت عجنوها باليدين تاعكم لازم تجيكم بهذا القوام هذايا باش يجيكم المطلوع تاعكم خفيف، لانه المطلوع كي ما يتعجنش مليح يقدر يجيكم مدكس ومعجن من الداخل، ما يطيب لكمش خفيف، ما يجيش مخيط كامل من الداخل. ديروا له فقط كيما كيما درت له هنايا. انا عجنته كيما شفتوا بالماشينه، لكن دوك هنا شديته بيدي، حاولت اني نسقمه فقط، نجمعه بهذه الطريقه. قسمته على 4 أقسام. دوك نلوزهم كامل هكذا وندير الخبيزات تاوعي ونحطهم هنا على الطرشونه. باش نعاون روحي درت هنا شويه زيت فقط في يديا باش نديرهم على الخبيزات هكذاك القرصات تاعي تاع المطلوع، ونحطهم فوق الطرشونه هكذا بهذا الشكل. انا هنا في هذه المرحله درت الزيت باش هذاك الخبز ما يلصقليش في الطرشونه. اكيد كاين الناس تستعمل شويه فرينه، تستعمل شويه سميد. انا ما حبيتش نستعمل لا فرينه لا سميد، موالفه ندير هكا غير بشويه زيت فقط بهذا الشكل، ونجي نبسطهم كامل هذوك
كما قلت لكم هذيك الخبزات التوعي. وهنا كي تروحوا تبسطوهم، حاولوا انكم كل ما تبسطوا شويه تنحيوها كما وريت لكم هنا في الفيديو، وتعاودوا تبسطوهم من الجهه الاخرى باش تضمنوا انه المطلع تاعكم ما يلصقش في الطرشونه تاعكم. نخليهم يريحوا حوالي 15 دقيقه فقط. في هذه المرحله يكون ديجا شعلت الطاجين تاعي يسخن، ونحط مباشره يطيب حوالي فقط 15 دقيقه يريح قلت لكم، وطيبوه مباشرة. على بها المطلوع هذا ما يديش بزاف الوقت لأنه ما يريحش بزاف. كما قلت لكم الطاجين كان سخون، وهنا حطيت دوك المطلوع تاعي يطيب. في هذه المرحله كي تشوفوا النبابل هذوك في المطلوع تاعكم بهذا الشكل، شدوا فقط موس ولا عود كيما هنا تاع الشواء هذوك، تثقبوهم من الجهه التحتانيه يكون افضل، باش هكا المطلوع تاعكم يطيب كامل كيف ما يكونش جهه مثقوبه جهه حمراء وجهه كيما قلت لكم ماشي طايبه. انا هاد نديرها دائما من التحت باش هذاك المطلع يجينا كامل بهذا الشكل. هذه الطريقه تعلمتها على جوزتي الله يرحمها، هي تقول لي دائما تقبي المطلع من التحت باش يجي الوجه تاعو كامل شباب كيما تشوفوا معايا. واكيد كي طيبتهم دوك طيبت ثاني الحواشي، تقدروا تطيبوها بهذا الشكل هذا في الطاجين مباشره، كيما تقدروا ثاني تطيبوهم تحت النار مباشره، يعني توخروا هذاك الطاجين ويطيب معاكم هذوك الحواشي. انا بعد ما كملت كامل الكميه تاع المطلع هذاك طيبته، جا واحد المطلع هايل ما تقولش كامل مخدوم بالسميد، هو كيما شفتوا معايا مخدوم بالسميد، لكن يجيكم واحد المطلع طري خفيف ما شاء الله. شوفوا القوام تاعو يجي كامل مثقوب من الداخل ومخطط، يعني يكون ناجح 100%. نتمنى البنات اللي ما ينجحش معكم المطلوع تسيو هكا الطريقه اللي شرحتها لكم هنايا وتجربوه ويجيكم هايل نتوما تاني، وتفرحوا به العائله تاعكم ان شاء الله. شوفوا الخفه تاعو ما شاء الله، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. واكيد المطلوع هكا ما يحلى غير بشويه شليطه شويه زيت زيتون واي حاجه تاع التغماس هكا باش يحلى معانا هذاك المطلوع، خاصه كي يكون سخون ما شاء الله. شهيتكم ان شاء الله في الجنه. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم، تسيوها وتجربوها وترجعوا لي هذا الشيء في التعاليق. حنا اكيد نتلاقاو في فيديوهات جايه ان شاء الله. الى ذلك الحين ما تنسونيش بجيم وتعليق، هذا يشجعني بزاف. ومع السلامه.